راديو تግራይ ዜና ሓደ ሰዓት ጀሚሩሎም ንሓደ ሰዓት ክጸንሑ ክትከታተሉና ብኽብሪ ቀደም ደበና ኩናት ያሉ አያሉ ብዘየግድስ መፍራይነት ክስስን ይግባይሎም ፕሬዝዳንት ታደሰ ወረዳ መንግስቲ ፌደራል በመሰረት ውዕሊ ፕሪቶሪያ ዝተወረረ ግዛት በሰላማዊ መንገዲ ክምልስ እንተዘይክኢሉ ግዛታዊ ሓድነት ትግራይ ንምምላስ ኣብ ዝግበር ጻዕሪ ኣብ ጎን ህዝብን መንግስትን ኮይኖም በሓድነቶም ከም ዝቃለስዎ ዘዘራረብናዮም ተመዛበልቲ ምግላጾም መንግስት ፌደራል ዞባ ምዕራብ ትግራይ ናብ መንግስታዊ ግዛት ትግራይ በመምላስ ሃገራውን ሰላምን ምርግጋዕን ከውሕዝ ከም ዝግባእ ኣባል ጽላል ሲቪል ማሕበረሰብ ምዕራብ ትግራይ መውጽውዑም لو عامت مبل 1447 ጊዜ ዝኽበር በዓል ኢድ አልፈጥር እንትነኽብር ነተጸገሙ ወገናት በመሕጋዝ ክኸውን ከም ዝግባእ ሓፈሻዊ ቤት ምኽሪ ጉዳያት እስልምና ትግራይ ምግላጹም ቀንዲ ዛዕታት ዜና ሓደ ሰዓት ዝዕለት ዮም ካልኦት ሓበሬታት ውሽጢ ዓድን ወፃን ኢሉውን ስፖርታዊ ዛዕታት ተካቲትና ብቐጥታ ፈነወ ማእኸላይ ማዕበል 918 ኪሎሄርዝ በኤፍኤም ድማ 98 ነጥብ ኣዶም ምሳኹም ክንጸንሕ ኢና ፈነወና ብተወሳኺ ኣብ ማሕበራዊ መራኸብታት ዩቱብን ፌስቡክን ትግራይ ቴሌቪዥን ክትረኹና ትኽእሉ ሰላምታ ናይ ረሳዕናን ሰላም ጥዕና ሃበልና ኩራት ኣድመጽትና ኣስቴር ገብረስሉስ ምስተረኛ ቴክኒሻን ሓቢርናኩም ኣለና نافت فلاماي حبريتا كنسجر أو وردا حوزين أبي خالق زور لمعت مسنو لعلي كل 230 هكتار مريت لميعو أتحبار لمعت مسنو زراعتن زفر قطوات وردا أي تتهلاي أرجاوي حرستو توردا نتوم زلوا تسقطت مايت سنكيقوم بمتكم تتقمتي لمعت مسنو نخوخونو أبستجار من كسخاس أبي قدماي زور راح لعلي حدشن كل 230 هكتار مريت بمسنو كم زلمعة حبيرم بتي أبي قدماي زور زلمعة مسنو أستات 14 حرستوت مناسين دكانو ستون تربحتي كم زخونو أي تتخلاي حبيرم حرصو توردا أكل زمنا ودخون مرز زرن مسعب لمعت مسنو زلون بلوز تمكرو بمتمار يلمع مهلاوم زغلصو أي تتخلاي كيدت لمعات مسنو بسمويا حرشا دغافن كتتلنا تغبرلو بمسمر لمع مهلاون أبيت أبيتات قرارون فروينن بمناسي زلمع 78 هكتار مريت برصو دما كلاستر مسرت زغبره كم زخونا أي تتخلاي أفليطم كيد ملمع مسنو وردا حوزين نتغاطيمو زلو كبيد ጸገም ነዳዲ በመጽዋሪ ቅጽል ከም ዘሎ ዝሓበሩ ኣይተ ተኽላይ ዛጊድ ልዕሊ 230 ሄክታር መሬት ኣብ ካልኣይ ዙር ብዝተፈላለየ ዓይነት ኣሕምልቲ ለሚዑ ከም ዝርከብ ኣይተ ተኽላይ ተዛሪቦም ክብል ጉዳያት ኮሙኒኬሽን ወረዳ ሓውዜን ጸብጺቦሎ ኣብ ዞባ ምብራቕ ትግራይ ነጻ ወፍሪ ዕቀማ ሓመድን ማይን 67 ሚእታዊ ከም ተዛዘመ ተገሊጹ እዚ ዝተገለጸ ፕሬዝዳንት ታደሰ ወረዳ ሓዊሱ ላዕለዎት ሓለፍቲ ግዚያዊ ምሕዳር ትግራይን ኣመራርሓ ዞባን ወረዳን ኣብ ዞባ ምብራቕ ወረዳ ጽራብ ወንበርታ ጣብያ ሚካኤል እምባ ዑደት ንጥፍታት ነጻ ወፍሪ ዕቀባ ሓመድን ማይን ኣብ ዝሳለጥሉ ግዜ እዩ ሓላፊ ቢሮ ሕርሻን ሃፍቲ ተፈጥሮን ትግራይ ኣይተ ኣለም ብርሃን ሃሪፈዮ ብብርኪ ትግራይ ዕውት ወፍሪ ዕቀባ ሓመድን ማይን ከም ተሳለጠ ብምሕባር ጣብያ ሚካኤል እምባ ድማ ብዝለዓለ ريتن تساتفون كم زازمت قليزم عرس مركوسان نمرقاز كل مديو قالسي كنقبري قباز ولو أيتا ألم برهان استسارحو مفاسس بعلوانا كلون زلاق خونن أدلاي حاجزن كتتلن كنقبري نايلم وانا محداري زوا مبراق تقراي دكتور أبراهام حاقوس زحلفت انت تاوكينات أبهاف تفطرون كبير عنوات مزوحو بمزخار قوسلنا نحققنا كنا برزيك ونس بتزلو تنسأسار سلام تتغيمنا ماين حامدن بمعقاب أب مسسان مهرتن مسنون بصفحات كنسرح يقبايلهم مختل وانا محداري زوا مبراق أي تحيلاي قبر مريم نعيسرا معلتات كايد صنحو وفرع قبا حامدن ماين كسراح كافت تحازة الميزة جيد 67 مئتاوي كم تفاصمن أفت زواد ما 350 مفاسس لعلي 5000 هكتار مريت كم تشفنا قليزم بعلمو هفت فطرو طابيا ميكايل امبا أيت قويتو أم قبر هوت أبز عمت أب عسرا معلتات كسرح تحاسبو كابز نبرا لعلي 65 هكتار نز أو فرع قبا حمد الماين لعلي 53 هكتار مريت كم تشفنن عسران شمونتن حزبي مستاف تحاسبو زاقي لعلي 16 حزبي مستافو أفليطم كم زبزاب مسارحتنا يبره امباي
حزدما بزرزرنا بزحزنا يو زعبانا كنسجر كرات أدمتنا بريزيدنت جيزاوي بمحدار تجراي تحدث ورده تحزلو تسجم تجراي بسلام المفتاح كل تعري خمس جبرن كابز حليفو نزفتر نجار كالي أماراتي سلزيهلو كندالو يجبنا يلوم بريزيدنت تحدث نزجلاتو أبزوا مبرع تجراي ورده زرع ومبرتا تابيا ميكائيل إمباب وفرعك أبو حمد النماين أبز تسالتلو سرحاتي تزواويرم أبز تعزولو وانيو تسباز قعسبي كم سبب كأوروبايو بريزيدنت جزاوم محدار تجراي تحدث ورده أما خار بريزيدنت آيت عالم قبر واحد حلافي بيروح الرشانة في تفترون آيت عالم برهان هاريفيون كالوت سمرار حزوبان وردان كمون نبرتن أبستر خبلو أب وردات سرا ومبرتا تابع ميكائيل إمبا مزازم وفريعك أبو حامد الماين تساليتو أب تمرخ ملأخت زحلفو بريزيدنت جزاوم محدار تجراي تحدث ورده أب زوان زلو ولدو جزءاتو حليفو ذهب ولدو كون أي جباني لهم أفتنا حزو ولدو زلنا دما على وصناتنا كنا خبر لنا على وصناتنا زلوا أركنا نخيد أوصنا نخيد نسنا ركو ولا دوك نخوني ولا من لاست مزابلتن محاسل على وجزءات تجراين في الصومنا واقع على غازياتو كم زخونون بريزيدنت تحدثه آسمي رملو كما زالتنا من لاست واقع على غازياتنا قريبا كمل صلوا لا على وصناتنا من لاست واقع على غازياتو هيكونا احنا انت سنفنا ون نتدحرينا زلو ولدينا خوينات أوريسنا نخيد كاب جزن أب جزاز اللو بوليتيكا وطري إن تجادي خير كم زلون سقعت كوينات ون ينسلالو كم زلون زحبرو بريزيدنت تحدثه كله بسلامه من قد كفتح يسرح كم زلو ونبرهم ببي جزئو زفتر زلو وطرت تتخيلون سلامه من قد فتح لهم كوناتات كنفطر يقبع تتخيلون زي وانك شامك عرشاون كلها تقبر تعركن أنكي أنا كنت كم يقبع نتزلو وطري كاب سلامو من قد وصاين زفتر نجرجنا بزمت الملكعو كندالو ينايلوم بريزيدنت تحدثه كله نجار سلام نفتح قبل أوزي كين سنف كنت قال لنا سلام نفتح كل ذكاء النجار كنت قبر لنا كاو وصاي كاو زليلو زفتر نجار تلي دما من ما معرفة يبنا سلازي كاون العلي زخاف أدما من دلاو كدلينا من دلاو كدلينا مالت حيل السجر التقينون من يمكن تقبرين قلن حيل المكات كن دالو دما يكبا وزيتاو مهرتي كيح شغورتي كنا مرت زحجوزنا نطفات ما كنا لاليكم حد مدلاو حمدن ايرن يوم كيح شغورتي صبو حجلو بأورغانيك دفعي ودما كومبوست زلصغان قليلن حمدن يمرص PH نايت حمد دما كاب 6.0 كساب 7.0 انتخونه يمرص حمدو بزغبا كحرسن كلسالسن لو قرم مزرو دما خلته غزي كحرس كم زغبايو زغلاص اتخالاي مرص بلوص زريو نايت خاب اير زصاورن ابداغات دلاي عقب زوريا ممراጽ ንውጽኢታውነት እትስራሕ ወሳኒ ይብለና እትኽነን በዝረኸውና ዩ ሓበሬታ ንሓደ ሄክታር መሬት ብማእኸላይ ገምጋም ካብ 6 ካብ 4 ክሳብ 5 ኪሎግራም ዘርኢ የድሊ ተኻሊ ድማ ነቲ ዘርኢ ብቐጥታ ኣብቲ ቀንዲ መሬት ካብ ምዝራእ ኣብ መደብ ምትካል ዝሕሸ ውጽኢት ይህብ እትፈልሲ ድማ ካብ 6 ክሳብ 8 ሰሙናት ምስ ገበረ ወይ ድማ ምስ ጸንሐ ማለት እዩ ናፍቲ ቀንዲ መሬት ይዝጓዓዝ كيح شغورتي تخاتلي كنكن زدلن تقون دخعي مدابريا كم لمعات حمدو يوريا بوانو متقامي دليو يوريا تفلسي كابس تخللو دحر سلسته سمون دما امن بلشاد شاي سمون مقيل كمهابي مكر شغورتي ناي وشت سرص سورس لزيولو شغورتي نا وشت سرص سورس لزيولو تخاتلي ما يدلو يكون نمبر اتي مهرتي قدمي خلته سمون قديم كدما ماي مقراط نت شغورتي ننوح وان كعقابي حجزيو تخالي مكل خال حمامن حسخان يو قصل شغورتي بمطاط فريات زقنس قندي حسخايو كيميكال بمنصق دما مكل خالي كالي بلنا اتي كنا نبب زرخبنا يو حبريتا مالتيو ازيلنا نا خالي حبريتا كنسغر خلنا اب سرح نزلو سرحنيات منغستي مهيازي مخفال ملكت مفراس منغستنت يخبل محبر عقبت حق تግራይ ገሊጽ ኣሎ
ኣብ ትግራይ ዝርከቡ ሰራሕተኛታት መንግስቲ ናይ ስርሕሉ ዓስቢ ምኽፋል ከም ዝተቋረጸ በዚ ምኽንያት እውን ተገልጋላይ ህዝቢ ካብ መንግስቲ ክረኽቦ ዝግባእ ኣገልግሎት ከም ዝስእን ጉሁድ ሓቂ እዩ ዝበለ እቲ ማሕበር እዚ ኩነታት ዋኒን ሰራሕተኛታት መንግስቲ ጥራሕ ዘይኮነስ ሕቶ ምህላውን ዘይምህላውን ቀጻሊ መንግስትነት ትግራይ ዘልዕልውን ከም ዝኾነ ጽኑዕ ቁዋም ኣለዎ ክብል ገሊጹ ማሕበር ዓቀብቲ ሕጊ ትግራይ እዚ ጉዳይ ዝተሓስቦ ንኣባላቱ ዝትንክፍ ዛዕባ ስለ ዝኾነ ጥራሕ ዘይኮነስ ንምንጋስ ፍትሕን ልዕልነት ሕግን ዝተጣየሸ ማሕበር ብምዃኑ ዝገለጸ ኮይኑ ንዓቀብቲ ሕጊ ትግራይ ሓውሱ ብምኽንያት ምቁራጽ ክፍሊት መሃያ ሰራሕተኛ መንግስቲ ክመጽእ ዝኽእል ሓደጋ ክፍታሕ ድሌት ስለ ዘለዎ እውን ኢሉ በዚ ሓደጋ ብኣውሮ ዝጉዳእ እቲ ተገልጋላይ ዝኾነ ህዝቢ ትግራይ እንትኸውን ንዝቆፀሮም ሰራሕተኛታት መንግስቲ ዘይምኽፋል ድማ ምምሕዳር እናረኣየ በዚ ምኽንያት ህዝባዊ ግልጋሎት እንትቋረጽ እምበርከ መንግስቲ ኣለኒ ድዩና ብዝብል ስጋት ዘእትዎ እዩ ክብል እውን እቲ ማሕበር ኣብ መግለጺኡ ይጠቅስ ህዝቢ ትግራይ ግብሪ ምኽፋል ኣብ ዘይቋረጸሉ ዝተፈላለዩ ናይ መንግስቲ ኣገልግሎት ከፍል ደው ኣብ ዘይበለሉ ንወርቂ ሓውሱ ዝተፈላለዩ ማዕድናት ትግራይ እናተኸዓቱ ኣብ ዕዳጋ ኣብ ዝቐርቡ እዋን ህዝቢ ዘገልግሉ መንግስቲ ሰራሕተኛታት ናይ ዘገልግልዎ መሃያ ዘይምኽፋል ናይ ነውርታት ነውሪ ካብ ምዃን ሓሊፉ ብሂወት ናይ ምንባር መስሎም ኣብ ሓደጋ ዘእቱ ጥሕሰት ሰብኣዊ መሰል ብምዃኑ መንግስቲ እየ ዝብል ኣካል ኣብ ልዕሊ ዜጋታቱ ዘውፅሖ ዘሎ በደል ምዃኑ ፈሊጡ ብዘይ ወዓል ሕደር መፍትሒ ክእልሽ ይግባእ ክብል ተላብየሉ ማሕበር ዓቀብቲ ሕጊ ትግራይ ናብ ዝርዝር እንትንመጽእ መንግስት ፌደራል ብመሰረት ውዕሊ ፕሪቶሪያ ዝተወረረ ግዝኣት ብሰላማዊ መንገዲ ክመልስ ተዘይክኢሉ ግዝኣታዊ ሓድነት ትግራይ ንምምላስ ኣብ ዝግበር ጻዕሪ ኣብ ጎኒ ህዝብን መንግስትን ኮይኖም ብሓድነቶም ከም ዝቃለስዎ ዘዘራረብናዮም ተመዛበልቲ ገሊጾም እዞም ኣብ ከተማ መቐለ ቤት ትምህርቲ ማይ ወይኒ ዘዕቁ ተመዛበልቲ ንኣስታት 2 ዓመት ካብ ሰብኣዊ ሓገዛት ተሓሪሞም ገዳይ ሕማምን ሞትን ይኾኑ ምህላዎም እውን ሓቢሮም ኣለዉ መሳርሕትና ሰላማዊት ገብረ ኣምላኽ ምስኦም ጻንሒት ገይራላ ኣብ ከተማ መቐለ ምዕቆቢ ተመዛበልቲ ማይ ወይኒ ዘለዉ ወገናት ሕዚ እውን ንሻድሻይ ክረምቲ ስቅያት ከርፋሕ ናብራን ሕልፍለና ይብሉ ምንም ካብቶም ዝሞቱ ፈሊኻለ ይረኣይ ነውረን ነበር ለና ሻድሻይ ዓመትና ኮዚ ደምና ነማዕና ንቕመጥ ለና ኣነ ካብዚ መጽ ናይ ቀጥደም ተጠቃሚ ሕሙም እየ أجري فرق أكله زي بلا زي هم نعمل حنت حسرة الله بتعمل مع الحين سقاي أبسقاي درك بحاول ما بزايد بتاريخ ما بتعمل زايد بزي بزح أرجعويان بزح حراسات بزح أنسات الله أبسقاي بتعمل أبز خفقان أبسقاي أب موت يزير كذا الحزب بحرشاي نبرنا رب أبوي مالتي أو حمارة حراس ما كنا ينرس قدميا أبرها أريوم مالتي حوالي 4 دقائق أريوم أبزات مزابل تابزي أجن حمش تقول حزقية بتسوي توديهم يوم እቶም ተመዛበልቲ ናብ መረበቶም ንኽምለሱ ዝነበሮም ባህጊ ብሰንኪ ዘይድልውነት መንግስቲ ፌደራል ተስፎኦም ከም ዝተጸንቀቐ ይሕብሩ ኣብዚ ኣመጺና ጸገም እንሆ ሕሙም ብዙሕ እዩ ኣናወራ ድማ ይረብሕ መሻላይ ኣይብላዕ ስተይ መሻላይ ንብለውና ማለት እዩ ሕሙም ብዙሕ እዩ ሕሙምዋ أنا عليه حزي أجمع مالتي حمتية شنتي شني وقعنا نتوقعه مالتي محكم سيناس أجمعنا شجري لحق زين سينا مالتي وتسوي له تم هسأون تقول اعتدكي تم هارين هسأون تيين مالتي بتأخلي مثلا ما مشالا أنت مشالا ون أي بالله عايش التاني إحنا هنا تاتينا هذا لنا حي بتاعنا همزي هوني نيرت منيتنا وحنا أتو دحت وحنا أتو نيرت منيتنا حزو دم كافت زنورنا تسفى لسأل متسفى سمعنا بسلام تم سلام لجمر وبسلام كود ونمني كاوز شجري حمامي لعدنا كمل سنان مني منجست فيدرال بمسرت وعلي بريتوريا استورر جزعتهم بسلام ومنجدي كملس انت زي كيلو جزعتها وحدنا التجرين مملاس أبز جبر تعري أب جون حزب المنجستن كوينهم بحدنتهم كم زقالسوه وتم تمزابلتي يتحسسوه زي لي بحال حزبي سدان أبكندا سوفيرو زي لي بحال حزبي هم تشاچة بخافرت عبيتنا نحضرنا زي تريفو زي خونا زينا مسمعنا بتعم سمعتنا تنقع كافت زنورة غودينا بتحمق تريفو بسلامه منجدي صعيرنكم وسنان مني عدخا تزي تخايلي او هملك الغير عدخا مملاسينا مني تايما احنا ندلقنا بزاوان زيا كذا صلمات زي اوصيو نفتا مربتنا المملاس مسلنا اكل ندلي ببزو علي زنورو توطعنا غيرهم تغوراو خبورنا ندلي مريت تግራይ ቆሪሱ ህዝብ ትግራይ ክብተን ፈሐብትን ክብል ተመዛባሊ ብጓሃን በሐዘን ብስጭት ካለቀ ዝገበሮ ሜላዩ ህዝብ ትግራይ ንምድኻም ኢሉ አቀድ እምበር መሬት ትግራይ ቅንጣት ትኾን መሬት ትግራይ ተቆሪሳ ክትኸይድ ህዝብ ትግራይ ማንም ኣነ ባዕለ ህየብ በራላይዝ ኣንኾን እምበር መሬት ትግራይ ክብል ግን
ولا توجس تبايلو ونس بزا حنت إيدي ما إيدي اللي تيسرع سبيه حادنتنا كتنكر اللو تجارو ده حادنتنا حدا خوينو طلعتنا بطعم يوم درعدو زينا حد ساعات راديو تግራይ ኣብ ምድማጽ ትርከቡ ክራት ሰማዕትና ሕዚ ድማ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያታት ኣሜሪካ ኣዘራራቢ ኮይኑ ዘሎ ዛዕባ ክነላልየኩም ኣብ ኣሜሪካ ፍሎሪዳ ሓደ እሱር ናይ ሓጺን መቆሕ ወይ ድማ ካቲና ብባዶ ኢዱ ተሰቢሩ ኣሎ ኣብ ኣሜሪካ ግዛት ፍሎሪዳ ካውንቲ ማርቲን ኣብ ዝርከብ ቤት ማእሰርቲ ሓደ እሱር ኣዝዩ ብዘገርም ኩነታት ናይ ሓጺን መቆሕ ብባዶ ኢዱ ብምስባር ንምህዳም ከም ዝፈተነ እዩ ተሰሚዑ ዘሎ ቤት ጽሕፈት ሸሪፍ ካውንቲ ማርቲን ብዘርግሖ ሓበሬታ ናይ ቪድዮ ምስልን መሰረት እቲ ውልቀ ሰብ ኣብ ኢዱ ተኣሲሩ ዝነበረ ሓያል ናይ ሓጺን መቆሕ ልክዕ ካብ ላስቲክ ዝተሰርሐ ነገር ብቐሊሉ ብምጥምዛዝን ብምብጣስን ተዓዘብቲ ዘይእመን ሓይሊ የርኢ ዘሎ እዚ ተግባር እዚ እቲ እሱር ብልዑል ናይ ኣእምሮ ወጥሪ ንጭንቀትን ኣብ ዝነበረሉ እዋን ከም ዝተፈጸመ እዩ ተገሊጹ ሰሙያት ዓውዲ ከም ዘልዎ ሰባት ኣብ ልዑል ፍርሒ ወይ ድማ ጭንቀት ኣብ ዝኾኑሉ እዋን ኣካላቶም ካፍቲ ንውር ዓቕሚ ላዕሊ ዝኾነ ድንገታዊ ሓይሊ ከመንጩ ይኽእል እዩ እዚ እሱር እውን ኣብቲ እዋን ዝነበረ ውሽጣዊ ህውከት ነቲ ካቲና ንምብጣስ ምኽንያት ክኸውን ከም ዝኽእል እዩ ተገሚቱ ዘሎ ኣብቲ እዋን ኣብ ቤት ማእሰርቲ ዝነበሩ ኣባላት ጸጥታ ነቲ ውልቀ ሰብ ብቐጽበት ኣብ ትሕቲ ቁጽጽር ከእትዎ ዝኽእሉ ክኾኑ ከለዉ በዚ ኣጋጣሚ ኣብቲ እሱር ይኹን ኣብ ኣባላት ጸጥታ ዝበጽሐ ጉድኣት ከም ዘየለ ተፈሊጡ እዚ ጉዳይ እዚ ኣብዚ ሕዚ እዋን ድማ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያታት ኣሜሪካ ዓብዪ መዘራረቢ ኮይኑ ኣሎ زيلنا نا وطري ما خلاي مبرق تنسجر دما إيران للعلواي بعل مزيد حنة علي اللارجاني بمتقعة إسرائيل مماتو مرقاقيزا قدام مينستر إسرائيل بنجامين نتنياهو مسامر رحم كل خالن دحنة زتزاتيون تخونو أي موت كون لهو نايت صلاتنا مرحتجن حدا بحدا نقاط فلنا وتدراو صبلتاون علنا زبل ملأختي أم حلالفهم إيران بقديا بتمحلفهم ملأختات أب عود كونات استفلي كم زخنن أب ميديا كم زرب كم زي كونون تجلز بمعلت سجات لنا أب لعلت بلن جراو تهجرات انت ترفه مسائل نتقصد تركب درونات بمجهر ما متقعتي نفذ سمت يتركب إيران مالتيو حيلا إيران أمريكا مسائلات إيران زركولهم كارتات دما هرمز دودي ولهم أب كابير رامات جان إسرائيل كاب إيران تتقص ሚሳኤል ክልተ ሰባት ህይወቶም ሲኖም ኣለዉ ፕሬዚዳንት ዩክሬን ዘለንስኪ ድማ ኣብ ኩናት ኢራን ንምስታፍ 201 ሰሙያ ዩክሬን ናብ ማእከላይ ምብራቅ ኣምሪሖም ኣለዉ ኣብ ኩናት ብዘጋጠመ መጥቃዕቲ ድሮን 2 ሰሙያ ሕክምና ብፍራስ ጉድኣት በፂሕዎም ኣለዉ ጉጅለ ዕጡቅ ኢራቅ ኩርድ ድማ ሕፅረት ነዳዲ ንምፍታሕ متحلف ندادي توبو نخحلف غير اللي خويلهم بريزيدنت أمريكا ترامب مزحتين محازوت أمريكا أب إيران أبز جبر وتدرا وفريق الساتفا أيد اللنيلهم ناب زرزر ناب تجراي ملس سيلنا هنرقلنا دما منجست فيدرال زوا معرف تجراي نام منجستاو جزءات تجراي بمملاس هجراو سلامن مرجع عن كوحس كم زجبا أول صلال السبيل محبرسب معرف تجراي تسوي علم كاب مربع حبريتا أدي ستاندر سرخبا حبريتا ريبورترنا إفريم ردهي كم سعف أوارد ولو أدميتنا كنملس جبر ميكيل نجاش تكمت 24 عام تبرت منجست إثيوبيان إيرتران قابل على تجري جينوسايد أو كينات مسجمرو كابزوا معرب تفناقيلهم دحري أسكح عندما وكينات كل التعامتات وعلي بريتوريا مستفر مدما لما ربتهم من الاستسفاق كنت نورو أب كرفاح نابرا معقوبة تفناقلت كابز الساقة 4 عامتات حالفوهم أول صلال سيفيل محبر السمعراب تجري زخونة جبر ميكيل نجاش نمر بحبريتا عادي ستاندرد أبز الصحافة سفيح عن كاستما بمليونات صغصر سبعة أو شفجافن من فنقالن محبر قطبة وعنوة تكالاتن كم أول مواقع ومبتتاخن زسعبة الزخينات دحروا على بريتوريا دما تخصيصية دو كانتبله اتو علي بملؤنت كمزي تفتصم غليصوم بفلاي زوا معراب تግራይ ናብ ግዛኣታዊ መንግስቲ ትግራይ كمزي ተመለሰን ኣብ ወረዳታት ወልቃይት ቃፍታ ሕሞራን ጸገዴን ዝምስረት ምምሕዳራት ዞባ ኣብ ትሕቲ ሓይልታት ኣምሓራን መዋቕር ድሕነት ፌደራልን ተወሪሩ ከም ዝርከብ ሓቢሩ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ብቐጥታ ስታትስ ኮ ዲ አንተ ማለት እውን ብመሰረት ሕገ መንግስቲ ኢትዮጵያ ምምሕዳራት ናብቲ ቅድሚ ኩናት ዝነበሩ ከመሓደሩ ብግልጺ ኣቐሚጡ እዩ ዝበለ ገብረ ሚካኤል ነጋሽ ሓይልታት መንግስቲ ፌደራል ዘይኮኑ ዕጡቃት ክወጹን ተፈናቀልቲ ወገናት ድማ ብቁልጡፍ ክምለሱን ከም ዘግድድውን ኣዘኻኺሩ
ይኹን ዳምበር ካብዚ ወፃእ ብመንግስቲ ፌደራል ዝውዝዑ ዘለው ዝተዛብዑ ተረኻትን ከም መካታዕቲ ቦታታት ተገይሮም ንኽረኣዩ ዝውሕዙ ዘለው መልእኽትታትን ነገራት ከባሩ እምበር ዘህድኡ ከም ዘይኮኑ ገብረ ሚካኤል ነጋሽ አተሓሳሲቡ እዚ ከምዚ ኢልን ከሎ ኢትዮጵያ ኣብ ጎረባብቲ ሃገራት ብፍላይ ኣብ ሱዳን ዝካየድ ዘሎ ጎንፅን ፍሕፍሕን ምስ ሶማሊያ ዘለዋ ዝተረጋግዐ ርክብን ብዓብዩ ድማ ምስ ቀይሕ ባሕሪ ተዛሚዱ ምስ ኤርትራ ጀሚራቶ ዘላ ንሕንሕን ሓደገኛ ከም ዝኾነ ኣገንዚቡ እዚ ድማ ነቲ ብውዕሊ ፕሪቶሪያ ተፈጢሩ ዝነበረ ስምምዕነት ኣሉታዊ ጽልዋ ዘስዕብ ከም ዝኾነ ኣመላኺቱ ብምዃኑ እውን ቅድሚ ዝኾነ ይኹን ጉዳይ መንግስቲ ኢትዮጵያ ንሰላምን ልዝብን በሪ ክኸፍትን ስምምዕነት ክፍጽምን ይግባእ ኢሉ መንተዚ መንግስቲ ኢትዮጵያ ብመሰረት ውዕሊ ፕሪቶሪያ ሕገ መንግስታዊ ግዝኣት ዞባ ምዕራብ ትግራይ ናብ መረበቱ መንግስቲ ትግራይ ክምለስን ተፈናቀልቲ ወገናት እውን ክብሮም ሓልዩ ከብጽሖምን ይግባእ ክብል ገብረ ሚካኤል ነጋሽ ኣጥቢቑ ሓቲቱ ብውዕሊ ፕሪቶሪያ ዞባ ምዕራብ ትግራይ እንትምለስ ድማ ሃገራዊ ሰላምን ምርግጋዕን ኢትዮጵያ ውሕስነት ከም ዝረክብ እውን ገብረ ሚካኤል ነጋሽ መፍትሒ ሓሳብ ኣቐሚጡ نقص كرات سماعتي كاثوليكاويت بيت كريستيان عدغرات نؤس جنفر مقله اوردا سامره ابل معتاو سرحتينا سرحت ركب حبريتان ركن وردا سامره كابزرخو مرداتا افت وردا ابل معتاو سباوي محبراو منقسقاس ديبو يسرح مهلاو يملاخت بفلاي ابد حت مناورو زركبا مرحت سدرا دق انستيو استفرالي حجزات بمهاب بإيكونومي عرسن زلغوطالو منغدي اب مچچاو تخرت تغيرو يسرحلهم بتمثالي افت وردا ابد ابيا برزبا قشت صبارغا 1.4 كيلومتر نوحات زلو دافارشن بمسرح لتي نباراي حزبي قبل معت مسنو تطقامي كم زخنا نزفر قطوات وردا بمطرح حبريتان ركبن وردا سامره صبزي بولم ناب زينا وصانت نسجر دما ايران اب لعل اسرائيل بزوسدتو غبره ملسي ابي تل ابيب لعلي حدميتي علامات متقعتي فصيما ابيتاو زبع ايران كم زحبرو متقعتي بمتقعتي اسرائيل نزتقتلو مراحي دحنت علي لارجاني استوهابه غبره ملسيو اتي ابيتاو زبعي كابيتل ابيب بتوسعي ابي كتمታት ወደብ ሃይፋም ኢየሩሳሌምን ቤርሳቤህን ዝርከቡ ወታደራዊ علامات መጥቃዕቲ ከም ዝፈጸመ ፍሊጦም በተስተፈጸመ መጥቃዕቲ ጥራሕ 192 ሰባት እንትጉድም 11 ሰባት ኣብ ዝተሓሰብ ኩነታት ከም ዝርከቡ ሚኒስተር ጥዕና እስራኤል ኣረጋጊጸሎም ብኻሊእ መዳይ እስራኤል ኣብ ልዕሊ ሂዝቦላህ እናካይደት ትርከብ ወፍሪ ሎም ማዓንቲ ኣብ ማእኸላይ ቢሩት ሰፊሕ መጥቃዕቲ ኣካይዳላ እስራኤል ብምድሪ ብትወስዶ ወፍሪ ቁጽሪ ሞቲ 912 ከም ዝበጽሕ ድማ አልጀዚራ ጸብጽበሎም በል 19 መዓልቲ ሒዙ ዘሎ ኩናት ነክልቴን ሃገራት ማለቱን ሰለስቴን ሃገራት አሜሪካ አወሽ መጥ ሆርሙዝ ሰርሰርቲ ቦምቦታት በመጥቃም አብስፕራታት ሚሳኤል ኢራን መጥቃዕቲ ምፍነዋ ቢቢሲ ፕሬስ ቲቫን አልጀዚራን ጸብጽበም አለው ናብ ዝርዝር እንትንመጽ ድማ ሎሚ ዓመት መበል 1447 ጊዜ ዝኽበር በዓል ዒድ አልፈጥሪ እንትነኽበር ንተጸገሙ ወገናት በመሕጋዝ ክኸውን ከም ዝግባእ ሓፈሻዊ ቤት ምክሪ ጉዳያት እስልምና ትግራይ ገሊጸሎም ሸዊት ሙላለም لو عامت نمبل 1447 عامت هجرة زخبر بعل عيد الفطر لو ممشت ورحي تترايات مقابيت 10 عامت مرت كم زخبر بريزيدنت شارع شيخ محمد امين مصطفى يقلصوا ان شاء الله انقع لملا حزب مسلم بعالم لله يكون كون بإثيوبيا درجة بتقرأ للمسلم كله نمبل 1447 هجرية الرسول صلى الله عليه وسلم خبر عيد الفطري أبصحكم كل فتي بستلي بنا له معمت فريد بلو أبزي أفتقرينا كابي ترئة ورحي برايا مربوء إثبات كينا تتصيميو كله بتقرأي بإثيوبيا درجة ونحد عين خوينو تتصيميو لما أنت مشت ترئة يا حامس عيد يكون لو مرتين لحر لي يكون أجن جمعة إلى الفطر نقبر لنا مالتي زي يكون خزي أو بيبو تقول له جماعة زبال أخت زي نسمعه من المسلم لدين الإسلام تقرأ له أنا لما أنت مشيت نحريه قد طالع من الملكوت ولا كل الشريعة بتفرجي سرعتين تاتيفون لا كل سمنا بدات رينا أني أنا يوم هم قدم غزي حبريتها لهونا حبريتها كونا قبل ما قدنا نلاو بعد عيد الفطر انتخبر استتصقم وقنات بمذكرن محجازن كخون كم زقبا بريزيدنت حافشوا بيت مخرج قديات سلمنا تجري الشيخ آدم عبد القادر يحبرهم عيد مالت أغسطس هونها قربت خالق حقوس الله مسكين دي ولسبلك حقوس الله
دزولو يربي زكاة الفطرة واجب البلد زكاة الفطرة كتب كلها قدم صلاة مكنياتهم دحر صلاة كون يولي سرو خلخلي مالتي قدم صلاة لمنتهي قدم صلاة رولتي توم فقراء سات حقوس لها سات ملت حقوسهم لكو علو مالتي أبزي كرس عليه قبؤ وقات أمي جزينا زمر لنا بتاع مسأجم سلالله كل سبت حقوسهم كحلف بزي قات أمنا تحلالفنا توم تفانا قلتون كشاب دافت عدم بلسو ياو لا حجزنا لا رأينا كنوعل زيك نقبر لنا إلنا إن شاء الله طبوع نقبر لنا زي قطعم كتحاسب لله نيلوم عامت بعد عيد الفطر حزب تግራይ بكل مدى أب حدا كزود قالوا وان تخبر زلوا مخاني دما وانا صحفي حفشوا بيت مخرج قديات سلمنا تግራይ حاج محمد كحساي قاليصوم ابن قورم حضراتات مولى المساجدي دعاء بروجرام اللون ስለዚህ ሀገርና ሰላም ኮን ካብ ጦርነት ሰላም ለበለጸ ስላልሆነ ስለ ሰላም ዱዓ ከግበር ሰላም ክመጽእ ፖለቲካ መርሕቲ አውዚን አብደገን አብዘሎ ይኹን ና ኢትዮጵያ ና ትግራይ ሁሉም ብልዝብ ችግሮም ክፈትሑ ሰላም ዓድና ክኾን መልእኽትና እንተን ተሓላለፍት ኣለና ዱዓ ድማ ኣድላይ ስለዝኾነ ብዱዓ ኩልና እንተሓጋገዝ مبل 1447 عامته هجرة زخبر بعد عيد الفطر بسلامون زدمقن منقدين محلاف مدلوات كم استقبره اتوم مرارحة حفشوا بيت مخرج قدايات سلمنا تግራይ قاليصوم ኣብዚ መዳይ ድማ ሸርፍ ወፃ ዝተፈላለዩ ሃገራት ዓለም እንታይ ይመስል ዝብል ክንድስስ ዩኤስ ዶላር 153 ተገዚኦም 156 ናብ ዕዳጋ ይርከብ ብ209 ክሽየጥ ዝወዓለ ፓውንድ ድማ ብ199 ከም ዝተገዛዩ ኣብ ድሕረ ገጽ ባንኪ ንግዲ ኢትዮጵያ ሰፈረ ጽሑፍ ዘመላኽት ዩሮ 175.1 ጠለብ ተገይሩ 178.6 ድማ ናብ ዓማዊል ተዘርጊሑ ይርከብ ስዊዝ ፍራንክ 194.1 ናብ ዕዳጋ ዝቐረበ እንትኸውን ብ190.3 ድማ ተገዚኦም ኩዌት ዲናር 490 ተገዚኡ 499.8 ናብ ዓማዊል ተዘርጊሑ ይርከብ ናብ خالي حبريتا كنسجر دما ناي سدت مناسينا نركب اب قيح بحر بزغاطمه حدغا جلبا بزحات ኢትዮጵያውያን ህይወቶም ከምሳኑ ይሕበረሎም 7 መጋቢት 2018 ዓመተ ምህረት ካብ የመን ናብ ጅቡቲ ዝጓዓዙ ዝነበሩ ብዙሓት ኢትዮጵያውያን ስደተኛታት ጻዕነት ጀልባ ኣብ ቀይሕ ባሕሪ ተገሊጣ ብዙሓት ካብኣቶም ድማ መማቶም ይዝሕበር ዘሎም እቶም መናእሰይ ብዘይ ሕጋዊ ስደት ኣብ ስዑድ ዓረብ ክሰርሑ ጸንሑን ሕጋዊ መንበር ፍቃድ ንመርከብ ናብ ሃገሮም ክምለሱ ኣብ ዝኸድሉ ዝነበረ እዋን እዩ እዚ ሓደጋ አጋጢም ዘሎም እቶም ኢትዮጵያውያን ስደተኛታት ብዘይ ሕጋዊ እንደልዳሎ ቢሎም ነዚ ሓደገኛ ጉዕዞ ባሕሪ ኣብ ዝፈተንሉ እዋን እዩ እዚ ሓደጋ ከም ዘጋጠሞም ተሓቢሩ ዘሎም ናብ ዝርዝር እንትንሰግር ድማ ማሕበር አክሲዮን ኮንስትራክሽን ንግድን ኢንዱስትሪን ሆርን አፍሪካ ዘሳለጦም ዘሎ ህንጸት አባይቲ ኣብ ተተሓዘሉ እዋን ተጠቀምቲ ንምርካብ ይሰርሕ ከም ዘሎ አፍሌጦ ዛጊድ ዘለው ጸገማት ተጻዊሩ ኣብ ስራሕ ከም ዘሎ ዘፍለጠት ትካል ኣብ ትግራይ ዝተነበሩ ክልክላታት ክልዓሉ ድማ ይግባይሉ ራሂል አርጋው በራክሲዮን ኮንስትራክሽን ንግድን ኢንዱስትሪን ሆርን አፍሪካ ኣብ ከተማ መቐለ ክፍለ ከተማ ሓውልቲ ዳዕሮ ተባሂሉ ኣብ ዝፍለጥ ከባቢ መንበረ አባይትን መስርሕ ቦታን ኣብ ውሽጢ 2 ዓመት ዛዚሙ ንዓማዊሉ ከረክብ ኣብ ወርሒ ሕዳር 2018 ዓመተ ምህረት ውዕሊ ዝኣሰረ ኮይኑ ብመሰረት እዚ ድማ ይስራሕ ከም ዘሎ ሓላፊ ዘፈር ኮንስትራክሽን ትትካል ኢንጂነር አብርሃም በርሄ ረድኡ ካና ሆርን አፍሪካ ኣብ ዳግመ ሕዌት ትግራይ ናይ ባዕሉ እጃም ንኽዋጽ ኣብ ዝሓዞ من إعلامان مسرت زي أب شحن كل تميتن سوسان متر كاري عرف بعد 15 دبر هنسان مسرح لعلش بشبه 10 مليون يو على أسيرو ناب صراحة يزلوا 110 تغلطن ناي منبرين 10 شوعات دما ناي نقدي يونيت سلويو اتتكال زاجيد زلو تسقمات تساويرو سفيح عدل سراح كم زفترن عب من نقاح قطباون الجامو يفصم مهلاو دما انجينير ابراهام يገልጹ عجب زلو ناي سراح بركي نربع مدبنيان 15 زهونو ناي قول بسرعتنياتيو ناي سراح بيل زلو جنا عم جمار بركس لزلو دعراي جن ناب 100 زخونو مدبنيا سرحتنياتن العلم 150 زخونو ناي قول بسرعتنياتن عدو سراح زفتريو كابزو توساخي مبزحتي تسرح مسناي كونستراكشن ماتيريال تتحدث لزغونه كونستراكشن ماتيريال مقربتون عبي عدل يفطيرو زلو ات بروجكت ابز تتحازلو غزا بصفت تزازيمو نتጠቀምቲ ንምርካብ ይስራሕ ምህላው ኣብቲ ፕሮጀክት ዝሰርሑ ሰሙያ ይገልጹ ማኑኤል ገረዝጌር ይባል ተቆጻጻሪ መሃንዲስ ኮንክሪት አዊ
ጫማና እንመለለና ለ400 ኩንታል ወስድ ኮንክሪትና እንመለለና ካብ ኳዕቱ ጀሚሩ እስካብ ከዝለሎ ስራሕቲ ተሳይንሱ ብልፈቅደልና መሰረት ናይ ቁፅፅር ስታንዳርድታት ብለማል መንገዲ ኢና ንሰርሕ ኣለና ስለዚ ለማል ማተሪያል ስታንዳርድ ለሓለ ማተሪያል ሒዛ ኢና ስራሕ ጀሚርና ተኸዝን ከደለና ቅልጣፈና ፅሬት ጽቡቕ ናይ ቁፅፅርና ናይ ስራሕ ፅሬት ኢና እናረጋገፅና ንሰርሕ ኣለና ስለዚ በእርግጠኝነት ኣብቲ ልድለ ግዜ ንውደሉ ኩነታት ኢና ለመቻቸና ንሰርሕ ኣለና ኢንጂነር ፍረዝ ግፊል ይባል ፕሮጀክት ማናጀር ናይ ሆርን አፍሪካ ሪል ስቴት ህንፃ ናይ 24 ወርሒ ፕሮጀክት እዩ ብዝغزለለና ስራሕቲ ና ፋውንዴሽን ስራሕቲ እንዲና ንሰርሕ ኣለና እስካብ ሰነ ለለካቢ ናይ ሰብስትራክቸር ስራሕቲ አጠናቂቅና ለና ሱፐር ስትራክቸር ስራሕቲ ክንኸዲ ስኬጁልና ለሎ ወመሰረት ድማ ዘለሎ ኢኩፕመንት በዝሕና ማንፓወርና ሁሉ ሓይሊ ሰብና አኪና ብዛ ልተዋለት ስኬጁል ክንፍጽም ዝግጁነት ተላዒልና ነና ማለት ኣብቲ ትካል ዕድል ስራሕ ዝተፈጠረሎም ወገናት ብግዳኦም ንዝተፈጠረሎም ዕድል ስራሕ ብምምስጋን ንመናእሰይ ሰፊሕ ዕድል ስራሕ ዝፈጥሩ ዓውድታት ከተባብዑ ይግባእ ይብሉ ብረት በዓል ሞያ እየ ኣብ ትሕተይ ዘለው ሰራሕተኛ እውን ልዕሊ 15 ሰራሕተኛ ኣብ ትሕተይ ኮይኖም ይብሉ ኩለና ናይ ስራሕ እዚ ተረባሕቲ ኢና ናጋን ገውት ህንፃ ተወዲኡ ቶም ክነብሩ ዝኽእሉ ተኣተተለው ብጣዕሚ ዝበለፀ ኮይኑ ኢና ደስ ዝብለኒ ማለት እዩ ድያው ዛዕዊ ፕሮጀክት እዚ ምስራሕ ዓብይ ዕድል እዩ ሞያ ለዓሉ ለኾነ أفلط أختنا أخونا تمكر أختوسدنا ناس رح حلفنا تامي جيرخا كتسرح متخل لمديو من سيدق وتي كابل تشجر أهم زعيل ولا بروجكت صراحة تفتر لهم ده سهلوي ናብ ሃገር ስፔን ዝወስድ ሓበሬታ ድማ ክንካፍለኩም ስፔን ብብርቱዕ ሕማም ወርሓዊ ጽግያት ንዝሳቀያ ደቂ ኣንስትዮ ዝኽፈል ናይ ዕረፍቲ መንገዲ ኣመቻች ኣላ ስፔን ምስ ምምሕያሽ ጥዕና ስነ ተዋልዶ ብተኣሰረ ብሰንኪ ብርቱዕ ሕማም ወርሓዊ ጽግያት ንዝጽገማ ደቂ ኣንስትዮ ዝኽፈል ናይ ሕማም ፍቃድ ዝህብ ሓድሽ ሕጊ እያ ተግቢራ ዘላ እዚ ታሪኻዊ ውሳነ እዚ ንስፔን ከምዚ ዓይነት ፖሊሲ ብወግዒ ዝፈቀደት ቀዳመይቲ ሃገር ኣውሮፓ ይገብራ ዝርዝር ሕግታት ድማ ታይዝል ሓደ መዓልታት ፍቃድ እዩ ብርቱዕ ሕማም ወርሓዊ ጽግያት ዘለዎን ሰራሕተኛታት ናይ ሕክምና ምስክር ወረቐት ብምቕራብ ኣብ ወርሒ ካብ 3 ክሳብ 5 መዓልታት ዝበጽሕ ፍቃድ ክረኽባ ይኽእላ أتخالي كفليت اتناي فقاد جزي بأسرحتي زي كونس بهجرة وسرعات محبرة وحسنات زشفاني كخون على مدما مسد عنا ورحاوت سجات تأساسي روم زلو جوجي أمل خختان موجانن دك أنستيو نموجادن دك أنستيو متشونا يسرح كابين مفتارن زعلنا يوم زو سانزي كم إندوميتروسيس زامسلو كبيد نايت عنا صقامات نزلوهم زيكاتات أفلوتو زهبن أبي بوتا سرح معارنات زسفن مخان دما تقاليس زلوهم أبي زحلف سومون استرأي اللي بدا حمام أنكتسي خلت السبات قتلوا أتحمام فلما أبي دواوي مراغ إنجليز أبي زركاب يونيفرسيتي كانت كم استرأيو BBC أبي أبو أما لخيتو زلوم كافتو معسرت حمشت استلخفوا سبات اتوم 4 من بيستبها عليت نايت حمام زحزم مخانم سمزت عنا تهجر أفليتو ملو اتخنطات تسكوم اتوم سمزي نقال خافتم تمهارو كتابت ناي حمام كم زوها بدما قليت أملهم أنكتسي بفيروسن برخصي باكتيريا صعب مخاني في اللاتيو ببكتيريا زفتر عينة أنقص دما أزي حدرجنا يوم ملكات حمام أنقصن رخصن تايم زول دما ناخم كنقرب حدا العلمات أن رسنا يوم كلاي مزحلة داونا قارن يو استملاس قلتوف مستنفاس كان زاج ورثتن ملاقون كالوتن مخانم دما BBC تسبسي ولا نابي تقراي مصينا ناي زينا عرفتي زملكات حبريتا لنا كرات سماعتي سنسرعات قبري جغنا سوق تقلاي كونيل فسها قبر سلاسي مغابيت 2018 عام تمرت ابي كتما مغلا سدرون بصوتن فتوتن ابسترخبلو ابي بيت كريستيان كاتدرال قدس جبريل مكان مقابر حربنيتا تقراي تفصيمولم جنت كحساي كم سعب توربويا تقدالاي كونيريل فسها قبر سلاسة بعصر تخلتن حاشا شحنت 1955 عام تمرت أبي مأخلاي زوا بتشعور دال على ماجو حزد ما نعدير أبي زبهار بوتا توليدو تقدالاي كونيريل فسها قبر سلاسة ود عصر شعات عام تنهالو ودما بشحنت 1970 كلتن عام تمرت وط عن قف عن حزب تقراي أي قبل نيلون أب عشر أدميونا بمقدال كم زوت أبسن سرعات قبر استنى بهيو التاريخو يرد أبتي عصر شعات عام تزو سد عتقاو قالسي
أنصار تفجأ سرعة درجي كابترات واقعي كسب مرحي جانتا مرحي حيلي مكتل مرحي ريجمنتن بمخان فاشتاو سرعة درجي نخدم ساس استفلا لي موقعتن كل تجزي خع عزيو كبير جودات بتسحوه ملء سونتو أعرو تقاتلون حنت عينو سسانن تواقعين مواقعين كوينو ببقعة زفت أما جكنا تجدلايو بشعنت شعنت 209 عام تمرت شعبية مسورة ردما اتورارين ممكات كسب مودة أتوكينات أب مبل إسران كلتك في سراويت إثيوبيا فلما مكتل أزاز بريجيد أتيلو أزاز بريجيد بموقعن بجكنة ببقعة مريح تواقيو دحر ورار شعبية ون أب مبل إسران كلتن كفلا سراويت عزاز برجير كوينو زغزلن تخون بعلم لخنا مخبار سلام عقاني مكتل عزازي أب كوينو عدون سراويت بموكال نبعك أب سلام لايبريا بمخادم مساهادو بالعول ديسيبلين تلخو زفصم كوينو كابو مقصالون وتدراوت عزابي بمخان ناب سودان تلاقيو استوحبوا حلفنت ببقعة تواتيو تمليسيو بخلت شحن 13 عام تمرات منغست بلصقنا بلفنتي ابل علز بتግራይ ጆኖሳይድ አወራር መስፈጸመ ድማ እታስ ተጎሳቆለትን ዝጎደለትን አካሉ ሒዙ ምእንተ ህልውና ህዝቡ መስዋዕት ክኸፍል ዳግማይ ዝወፈረ ኮይኑ ሓላፊ ወፍርን ስርሒትን አርሚ በመሆን ክሳብ ዕለተ መስዋዕቱ بصنعاتن እጅግነትን استጋደለ حربኛ እዩ ተገራላይ ኮሎኔል ፍስሐ ገብረስላሴ ካብ ወላዲኡ አይተ ገብረስላሴ ተክለ ሃይማኖትን ወላዲቱ ወይዘሮ አበባ ተስፋይን ዝተወለደ እጅግና ኮይኑ ካብ አሚኑ ዝኹነት ጅግና ተጋዳሊት መሰሉ ግርማይ ዝወለደ አቦ ክልተ ቆልዑ ነይሩ ተገራላይ ኮሎኔል ፍስሐ ገብረስላሴ بحجز كومشن حربينيات تግራይ ናብ ዝሓሽ ሕክምና ሃገረ ህንዲ ተላኢኹን ክድሕን እኳ ዝከኣል ጻዕሪን ተተገበረ ክድሕን ብዘይምካሉ ድማ بعد شوعات مقابيت كل تشحن 18 عام تمرت أبت حكمنا التسويون سنسرعات قبر الجناس وتجرى لا يكون رفسها قبر سلاسة لو معلت شعن مقابيت كل تشحن 18 عام تمرت أبل كتمام قلا سدروا بصوتن فتوتن أبل استرخبرو بيت كريستيان كاتدرال قدس جبريل مكان مقابر حرمينيات تግራይ اتفت يمولو تلفزيون تግራይ نسدروا نملع بيت سابو فتوتن مقالستون صنعاتي منا حزر ما تصوت سبورت أدميتنا كنملس مستنال لو معتي سفر على صباح حزرهم قريب زله هو قبل زغفير تدلم ابي صوت قدما لك ኢትዮጵያ ተሳትፍ ዘላጋን ተሐወልታ አክሱም ሎሚሮው ምስ ኦሜዴላ ተጻውተት ኮይና በማዕረውቲ ተሐደና ሓደ ተፈላልን ተስፋ ሓጎስ ኣብ መበል 32 ደቂቃ ነጋን ተሐወልታ አክሱም መሪሕ ትገብር ጎል በፍጹም ብላ አምዝጊው ነይሩ ናፍቆት ፍቅሬ ድማ ኣብ መበል 72 ደቂቃ ኖ ኦሜዴላ ማዕረ ትገብር ጎል አውጪሩ ሙሉ ጾታ በሐብራውቲ ተሐደና ሓደ መፈጸም ተረኺቡ መበል 22 ሰሙን ጾታ ክልቴን ጋንታት ኣብ ስታዲየም ሓለባ ይተኻይዱ ናብ ኩዕሶ እግሪ ደቂ ኣንስትዮ ዝምልከት ሓበሬታት ተሰግር ፌደሬሽን ኩዕሶ እግሪ ትግራይ ንውድድራት ኩዕሶ እግሪ ደቂ ኣንስትዮ ትኹረት ሂቡ ክሰርሕ ይግባእ ክብላ ተጻወቲ ጋንታ ወልዋሎ ዩኒቨርሲቲ ዓዲግራት ገሊጸን ዘመን ብርሃነ ميلات معزن لتشاك حسن أولاد جانتا كوعس أجري والوالو يونيفرسيتي عديغراتيان بفدريشن كوعس أجري تجراي تسناد أودر قبل مدة فترة عقمي زرعيالون بولت من كسراس زجورالون منبارو يقلت أم درز بمكيادس بتعمل أنا زعاي أدفانتيج لو كلاتون خري أنا حاجة زي خلنا لا الناس بتعمل دسيلنا زود درز بزمجة حرفين أنا طعمه بزحنا جاريو نامنت حاز مش نساتف لنا كأبل عز على درجة فلتنا نتصنح نديكي أنستيو وهابت أمته يوحد بخانو زي أب ممحياش بزحات مدرخات مفتار فيدريشن كوعس أجري تجراي تخلط الجورلو لتنتت أو تيحبرم أدك أنستيو سنة هل أمته جاري يسرحن كبحزقين أدك أنستيو زعاية أمته جاري نخسره بز قد أمزخنا تحساس ندلي كم زتات عينة زجاجاتهم نخكايد نقصالو نيسي ندلينا قمتن خغبرنا مزين زغر دقنسو سللخنا از حساب يقلنا سلطاني غانتا كوعس اجري دقنستيو والوالو يونيفرسيتي عديغرات اندنت صحغاي بركت زبلا دقي انستيو ابتا غانتا تحقيفون سلطان يوسدا مهلاون بمحبر نمقعن ناب سفراليا غانتا مسغارن كمسراح يغلص تعمصن هنا 28 قول علونا ولا لا مالت نسان حيدان بعد لنا سقى حسب قراي وكيلن حمش شغلو ناي كلاي زوركا نرففتن نسلس قول وكيلن ያው አው ቦቲ ናይ ኦሎምፒክና አፍተና ኻላይ ተጫወቱ ናይ ትግራይ ወኪል ሰራይ ቆልዑ ለና ሓደ ሰለሰ ቆልዑ ክንደወልክና ተባሂለን ያው እዚ ስጋ ሓዚ ቀናለና ቆልዑ ገና ዓብይቲ ኾነ ገና ቆልዑ ብዙሕ ነገር ጽበል ግን ያው ናዓመታ ግን
ኣብ ዓብይ ደረጃ ኣብ ሃየር ሊግ ኣብ ዝኾነ ተጫወተሉ ቦታ ግን ባይታ ነህና ንሱ ተስፋ መድረኻት ውድድር ክበራኸቱ ንቐጻሊ ምስ መድረክቲ ኣካላት ብምስራሕ ሕቶን እተን ተወዳደርቲ ክረአዩ ክብል ጸሓፊ ፌደሬሽን ኩዕሶ እግሪ ትግራይ ኣይተ ብርሃነ ትኩ ተዛሪቦም ሃለ ትናይ ደቂ ኣንስትዮ ማዕርነት ክበሃል ከሎ ሳዕን ባጀት ዝቐር መንገድታት ኣሎ ዝኸዓነ ቀጻላይ ናተስተኻኸለ ቃልሲ ናተገበረሉ ዝኸድ መንገዲ እዩ ናይቲ ከባቢ ዓድና ዘሎ ነገር ፍለጥ እዩ ችግር ኣለና ባልካ نعزم كم من وارد يخونسي تزوم زلوا شجرات تشكيم كا نعيد لك أنا سوى الشجر نازع شيء رجعني خمسة هاي بصراحة نصرف زلنا مالتي كان تقوى السجري والوالي يونيفرسيتي عادي قرات بمغنيات معلتي لك أنا استيو شومون تجان تسات أبد تسات فالو ردر وانج عتيرن عبيت بشكلتها تقرأ نمرقات متستاو زمان واسرار حام ياري اللي كبل نبار بشكلتنا صلو من قبر مريم حبيرهم كم سعوك قربي كاب 1989 كساب كل تشحن شديسان عامة مرات نعستات 17 عامات أو ردر بشكلتها زدمقة نبار تقدر مايو كاب بيتسب سبورت استرخبة نبار بشكلتنا صلو من قبر مريم أبكت مع مقالة توريدون عبين كاب تمركاتي وردر بشكلتها نو ردر كم ساس أمبرون يزخاخر أنا كاب مجمرة ناي بسكيت سمعت نيرني يو على بنا توادار نيري صوي ولا يرى يجن بحلف مقال الجبرنور أو سمانة من أمس مرات بتعمل كاتل نيرة يو بتول كاتل نور كله يو بوت صاحبنا بسكيتات يا مارسي صلوا من قبر مريم أو سفر عليه وردرات وش أهجر بمستاف دماء لعلنا أداء زرخبن بركز ولو مدلات استشل من نبار بشكل تنيايم أبو كان تطلي محاور اللي مع تجري تحافنا بترى سايكل دحر بحليفنا دحر ترانس خيدا دحر ترانس جونا ياو كلن تسويتي إذا ساعة سلستي تبقى شامبيون هنا أبريرا ولا تقايد سلستي شامبيون هنا عاد سبعة تريزين قلت زي شامبيون هذا زي تبقى شامبيون قلت زي شامبيون هنا أو تقرأ كلين هي عقب 9 شوعات أمتى تجمعوا بتخاطر شو عم شامبيون هنا أول درات وش تهاجر بزوم مزقوب للسعيد أب السفر على حجرات توراريون سلت أنا وستينيم بفلاي أو دو أفريقيا نشدي صور حزو وصلوا سلت أنا وتيتاو بمنبارو ناب سويسرلاند أمريحو نتوسعي 4 ورحي سلت أنا بشكلتها كم زوسدة أزخاخيرهم بيساعون عدل رخيونيرو نعوجي مجمرة قلت تساتفنا بحريق لا العصرت نعم عد غيره قلت بحريو ساوث أفريقيا شو شهر سلت أنا غيره ساوث أفريقيا موريشيس بحري سويسرلاند فرنسا هولندا طاليان افتو كامب لنا مالتي لما جمر سلطنتي اني اير كافريكا مالتي انا كريس فروم بال كينيا نبر كافريكا توسن يعني بافريكا شامبيون لمصاني وطيت مالتي نين اشتحاو نبار بروفيشنال تقرلماي نا حزد ما بروفيشنال سلطان بشكلتا صقاو قبر مريم لابز على درجه نكبصح يعل قده كم زنورون سلومن قبر مريم يحبر بروفيشنال تقرادمتي بشكلتا ببزحي نكفوريو اب سغنات مسرس قبر سلطنا مهاب وسان كم زخونن حدش اسرار حق كتاتو كم زغبانون نبار بشكلتኛ سلومن قبر مريم ولقتو ام حلاليفهم طرح عبيت حيسخا يكوني سبورت عبي مالت انا اشتغل حيسخا لمد لهم صوت لا غربها اتي نبار بشكلتኛ ابز حز وان اب كتما مقله اب سرحت نقدي نطف كم زلو تزاريبو بشكلتኛ بزاي تسفو دحري حدا سومن اب نيذرلاند ساب زكاير وردر تور اولمبيا كساتفيم نالجراويت غانتا مادار برو سايكلينج تيم وكيل ساتف بزاي تسفو لعل قمتما رخيبو التوردر اب 5 مدرخات زكايدن 607 كيلومتر زشفن كم زخنون تحبيرم غانتا مادار بزاي تسفو حويسا ب6 تقرادمتي كتوكليا كاب 26 غانتاس زتوكلو 156 تقرادمت دما كساتفو تثبيت يكبر وسانة كاف زملكت حبرتها كنسجر كاف سنغال وسيدات زنبرت وانج افريكا 2025 ني هاغراويت غانتا موروكو كوهاب وسينو وسانة كاف مزررب زعو خوينون قصيللو حيلم كيروس زرزر زينا اسنديلو
ኣብ ፍጻመ ጸወታ ክሳብ ሕዚ ካብ ዝተርኣዩ መገረምቲ ፍጻመታትን ዘይተገመቱ ውሳነታትን ኣብ ቅድሚት ጽራሕ ቅድመ ዋርሕ ኣብ ሞሮኮ ዝተኻየደ ዋንጫ ኣፍሪቃ 2025 እዩ። መንገዲት ሃገር ሞሮኮ ሃገራዊት ጋንታ ሞሮኮ ምስ ሴኔጋል ኣብ ዝተራኸበተሉ ናይ ፍጻመ ጸወታ ብዙሓት ዘካትዐ 90 ደቂቓ ዛዚመን ኣብ ተወሳኺ 30 ደቂቓ ሴኔጋል ጎል ቆፂራ ሻምፒዮን ዝኾነትሉ መድረኽ ምንባሩ ዝዝከር እዩ። ማእኸል ዳይናት ጸወታ ዝነበሩ ኮንጋዊ ጄን ጃኬስ እንዳላ ኣብ ቫር ዝነበሩ ዳያኑን ነቲ ጸወታ ብዝግባእ ዘይምርሖም ኣብቲ እዋን መተዓዘቢ ዝነበረ ኮይኑ እቲ ጸወታ ብባዶ ንባዶ ውጽኢት 90 ደቂቓ ምስ ዘለለ ኣብ መበል 92 ደቂቓ ተጻዋታይ ሃገራዊት ጋንታ ሴኔጋል አብዱላይ ሼክ ዘመዝገባ ሽቶ ብዳያኑ ትዕለት ክትጸድቕ ይከኣለትን። ድሕሪ 3 ደቂቕ ድማ ኣብ ልዕሊ ኢብራሂም ዲያዝ ብዝተፈጸመ ጥፋት ንሃገራዊት ጋንታ ሞሮኮ ፍጹም ቅላዕ ዝሃቡ ኮይኖም ተጻዋትን ኣባላትን ሃገራዊት ጋንታ ሴኔጋል ግና ነዚ ውሳነ ክቕበልዎ ይመረጹን። ካብ ሰይዶ ማኔን ውስናት ተጻዋትን ወጻኢ ድማ ኩሎም ተጻዋት ሃገራዊት ጋንታ ሴኔጋል ሜዳ ገዲፎም ወጽዮም። በዚ ምኽንያት እውን ተሸምጊሎም ክሳብ ናብ ሜዳ ዝኣቱ ልዕሊ 15 ደቂቓ ዝተቆጸረ ኮይኑ ድሕሪኡ እቲ ጸወታ ቀጺሉ ኢብራሂም ዲያዝ እውን እታ ፍጹም ቅላዕ ብመነጋገር መንገዲ ስሒትዋ። ኣብ ተወሳኺ 30 ደቂቓ ድማ ፓፕ ጉዬ ጎል ቆፂሩ ሴኔጋል ሻምፒዮን ዋንጫ 2025 ኮይና። بدحرزي كاف نتوم نايسن مقبار قول له نيروون زبولم تتصاوتن أكلاتن قطع زحلفه خوينو حزي زحلفه سانة قناع مزرارب خوين لهم اتوانجا كاب سينيغال منطيرو نهاقراويت غانتا موروكو هيبوالو وفرفي هاقراويت غانتا موروكو سلسن بارو تعويتا أبزبلو سانة حليفهم اتمخنياتو لزغربو دما تتصاوتي هاقراويت غانتا سينيغال ميدا حديقون بموتهم بحق كاف عنك 84 دما تقطع اتوانجا تمنطيلو مالو تتصاوتي هاقراويت غانتا سينيغال لنعلي 10 دقائق ميدا قديفهم موتهم كريم أو كعس أجر عالمنا بوزح زير رؤسان زحلفة العلوية أمات كعس أجر أفريقيا كاف بوسانة تاتو بوزحات ريتات الناتو هابيوم ساديو ماني حصر بزبالة عالم من هجرات جانتا تعواتي مخانا أطبق يفلت يكبل صحيف له قالوا تتصاوت هجرات جانتا ون نتو سانة بزقوم من قدي حسابهم ناقلت يركبون. أبي موداتا شامبيونز ليج أوروبا نابريع فصامن محلاف لومي خلا إجري قدما شامبيونز ليج أوروبا قتل كام سيو بارسلونا مس نيوكاسل لومشت خلتنا 45 قدمان كتمران أبي قدم أجري صوتا بمعرض وصيت حدن حدا تفلالين من بارن يذكر بارسلونا كتعوت كم تخلما قدم قمت توهي والو بايرن مونيك مس أتلانتا دما لومشت ساعة 5 كراخبان أبي قدم أجري صوتن بايرن مونيك 6 حدا بزخونه سفي حفله جول تعويتا من برا يفلت أبيك قدما أجري قدام بجالات سراي 1-0 استسعرت جانتا ليفربول بتماثل ساعة 5 لومي ساعة 5 صوت أكتاكيدا توتنهام مس أتلتيكو مدريد ون بتماثل لومي مش ساعة 5 صوت أن كسلاس راي أبي بريمير ليج إنجليز دخول وصيت تامز جزلا جانتا توتنهام أبيك قدما أجري صوتها بأتلتيكو مدريد 5 نخلتها بزخونه وصيت تسعيره من برا يذكر دحرين نايلو ممشات قدمات نابي ربع فصامه شامبيونز ليج اوروبا زحلفه شمونت غانتات الاو كوناين باركس لو ميزا سنالكم تاع سبورت يوم سنيروم سلازا دمصكمنا كبرت يحبلنا سلام. زينا حد ساعات أبستزازيمو أستير قبرسلوس مسترنيا تيكنشان حيورناكم تسنحنا مدرات راديو تግራይ ቀጽልትዮም ሰናይ ጊዜ ይሁንልኩም።